شفت لي هالعملة الجديدة اللي نزلوها؟ اي والله، والله كثير حلوة. ما اختلفنا كثير حلوة، بس نحن شلون بدنا نستخدمها؟ ما بدها شيء اخوي، كثير سهلة، بس حذوف صفرين منها. شلون يعني؟ يعني بس حذوف صفرين، هي نفس العملة، بس شيل صفرين واستخدمها. طيب يعني هلا الفروجة المشوية حقها 80,000، شو قد اصير اعطيه هلا حقها؟ اخوي بس شيل صفرين تصير حقها 800 بس. يعني الفروجة بده يصير حقها 800؟ والله شيء حلو زي هيك. اخوي ما صار حقها 800، هي نفس السعر نفسها، بس شيل صفرين تصير 800، القيمة نفسها ما تغيرت. يعني هلا اذا معي 2000 بقدر اشتري فروجتين وكل؟ لا لا لا، هي ما، يا ربي دخيلك. شو قد حق السندويش شاورما صار؟ استنى استنى شوي، دقيقة دقيقة. ايش في؟ هلا انا راتبي مليون عم باخذ، ايه؟ شو قد يصير راتبي هيك هاي العملة؟ اخوي والله بس حذوف صفرين بصير 10,000 بس. ابو 10,000؟ ايه ببطل، ما توفي معي طاول انا. لا اخوي القيمة نفسها، قيمة العملة ما تغيرت. خلص يعطوني بس شيل صفرين بس، هي القيمة نفسها، نفس القيمة ما أيوة تغيرت. يعطوني مليون، انا ما خرج، ما بشتغل ب 10,000 عند حدا. ها باشا والله بس سؤال. لا اله الا الله. اخر سؤال. قل لي خير، ايش في؟ هلا الدولار شو قد رح يصير سعره؟ روحي ركز معي. معك. بس بدك تحذف صفرين. ممتاز. الدولار هلا ايش قد؟ 11,500. حلو كثير، حذوف صفرين شو قد بصير؟ 115. بس هي ممتاز. اذا هيك يا محمد شو راح يرخص الدولار؟ راح نكيف. الدولار ما يرخص، شلون لك؟ القيمة هي هي. خلص خلص.